السلام عليكم خوتي المغاربة اللي داخل الوطن وخارج الوطن، مرحبا بكم اخوتي في القناة ديال مي ناجيه. اش نقول لكم اخوتي، مي ناجيه مسكينه راه مازال راكم عارفين الوضعية اللي ديالها ومع بنتها، واش نقول لكم راه في واحد المحنة وراه لا اله الا الله. السلام عليكم مي ناجيه، السلام عليكم. مرحبا بك في القناة ديالك. كي ولات فاطمة مسكينه؟ شوية شوية وصافي. ناض لها عاوتاني مسكينه في الودن ديالها. عاوتاني طلعت لها ودنها، عدات ليها الدواء. دابا تينقص داكشي، تينقص. لا اله الا الله. تبرا جهة وتنوض جهة اخرى. وفي الليل مازال كتغوش مسكينه بداك الحريق. البارح شدات الدرسه عاوتاني. عندها جدوره داخل. واخا حيدات هذوك الجوج الفاقة. واخا حيدات عندها جدوره. عطاتها واحد الكينه، عطاتها ليا هذه سميتها مرت سعيد، مرت خالد، شربتها لها ومن بعد نعست. قبل ما تدير ليا ها تخشي يديها في فمها تقول لك يا ملي كان نعرف شاداها الدرسه تخشي صبعها فمها بلا زعما راه كضرني. الله يشافيها مسكينه. خوتي اللي بغيت نقول لكم اخوتي، كتعرفوا كما كتعرفوا الوضعية ديال مي ناجيه، وراه بزاف ديال الفيديوهات اللي كنا درنا واللي مع الاسف اخوتي بزاف ديال المواقع اللي كنصيفطوا ليهم تيقول لك حقا ما يمكنش، حقا هادي حقا هادي. حنا كنصيفطوا القناة ديال مي ناجيه وكنصيفطوا التصويره ديال فاطمة، على الله وعسى هاد الناس يعني كما كنقولوا تجيهم الانسانية وتجيهم العاطفة. لكن هاد الناس هادو تيخافوا من الحكومة، ما كيخافوا من الله. علاش ما يكونش عندهم واحد الخوف ديال الله سبحانه وتعالى ويجيو يصوروا هاد السيدة ويشوفوا الوضعية ديالها ويتعاطفوا معاها؟ هاد الناس حنايا مع الاسف بزاف ديال المنابر اللي صيفطنا لهم وما كيتسوقوش، ما عرفناش واش ما بقاتش الانسانية عندنا ولا ما عرفناش حنايا هاد الناس هادو كيفاش. انا شخصيا القناة ديال مي ناجيه اخوتي اقسم لكم بالله الا شي خطره الليل كامل تنبقى نبارطاجي بزاف د المواقع، صيفط بزاف ديال الناس في الواتساب الجمعيات وهذا تيقول لك واخا واخا، واش هاد الانسانة ما عليهاش الله، واش هاد السيدة مسكينه ما تستحقش المساعدة، ما تستحقش الدعم. هاد المراة مسكينه اللي هي ارملة واللي البنت عندها كما كتعرفوا مسكينه هو اللحم ديالها كله طاب، جهة السنسول، رجليها بجوج، الودن ديالها انا غادي نعاود نصورها لكم دابا وغنوريكم الودن ديالها. يعني هاد الناس هادو تكون فيهم واحد شوية ديال العاطفة. وحاولوا اخوتي تبارطاجيو غير القناة، هي بارطاجيو وديروا like وصيفطوا للناس اللي عندكم، لان لا يعقل هاد السيدة مسكينه يعني كتعيش في واحد البيت في السطح ومكرفسه وبزاف ديال الحوايج، وهاد السيدة ما لقاتش واحد الالتفاته اللي هي كبيرة. يعني انتم كتشوفوا يعني كيشوفوا الناس غير التخربيق غير التفاهة، كيشوفوا غير الخوا الخاوي. وهاد السيدة هادي واش ما تستحقش، واش ماشي مواطنه مغربية؟ انا راه بالكون ديالي كجارها وكتبقى فيا هاد المراة وكتبقى فينا هاد البنت. كنتمناو تبارطاجيو على وجه هاد المراة مسكينه اللي معذبة معاها، وعلى وجه هاد البنت اللي كما كتعرفوا اللي هي معذبة بزاف، واللي اش نقول لكم اللي دار شي حاجة راه ربي تعالى اللي غادي يلقاها مع الله سبحانه وتعالى. خوتي كما كتشوفوا، شوفوا الودن ديالها عاوتاني ناض لها خوتي هادشي في الودن. الله يشافيها مسكينه في هذا النهار هذا يا ربي. حتى من الظهر ديالها ها. وريهم امي ناجيه باش يشوفوا بحال اللي كتشدها وتحرقيها ها. هادشي هذا شحال دابا باش ناض لها امي ناجيه؟ هذا دابا راه شي 7 شهور دابا ولا اكثر. لا في الودن، في الودن، في الودن عاد غير هاد السيمانة، جوج سيمانات هادي دابا، جوج سيمانات. شوفوا الخوت، شوفوا اخوتي على حاله. دخلنا عليكم بالله اخوتي، واش هاد المراة ما كتستحقش المساعدة؟ دخلنا عليكم بالله، راه كما كنقول لكم ديما راه كنخلي لكم الرقم ديال التليفون ديال مي ناجيه في اول تعليق. ساعدوها اخوتي ولو بالقليل ولو بالكثير، واللي ما قدرش يبارطاجي غير يبارطاجي، الله يسهل عليكم. ومسكينه العين ديالها مي ناجيه هكايا يعني عينها ما يعني راه خصك ليها المادة تديها وشوف واش يحيد. شحال هادي فيها هادشي؟ هادي شحال عام دابا، هادي ما كاملاش يمكن عام والله. لا حول ولا قوة الا بالله، يمكن قل من عام. حيت هي كان عندها واحد العرق من هنا، داك العرق غادي بحال الضفر، واش الجلاله واش الضفر. انا ما كنتش كنشوفها لا حتى شفتها غير لبنى، قالت لي راه بنتك عندها داكشي في عينيها. هانتوما اخوتي شوفوا على حالها اخوتي، هادشي هذا كيبكي. لا اله الا الله. خلاص رجليها مسكينه مازال ما براش، واخا كديري الدواء مازال ورجليها ما كطواش، هما واقفين ها، رجليها واقفين ها، ما تسرحهمش، تقدرش تسرحيهم، يابسين يبسو. لا حول ولا قوة الا بالله. ايوا تنوكلوها، تنغسلوا لها، تنعطيوها الدواء، تنديروا لها الدواء في راسها، في ودنيها، في ظهرها، في خاضها. صافي ما دورتيها كيسيل لها الدم، فيما دورتيها كيسيل لها الدم، فيما دورتيها كيسيل لها الدم. ودابا امي نجيه فاش تديري لها داك هاد الدواء اللي خرج لك الطبيب ديال الجلد، ما كينشفش كاع والو. هادي باقا، هادي عاد درت لها الدواء حيت مشيت بها لل pharmacie لقيتو ساد. هادي عاد جيت جبت لها الدواء، راه دزت لعندك. جبت لها الدواء عاد غسلتها لها ودرت لها pommade، وعاد ولات بحال قدها قداش كبرت وحلات الجناب. داك الجرح غادي وكيكبر. داك الجناب حلاتو، عرفت فين باغية توصل. وهادي هي التحتانيه الاولى راه تسدت وبقات حداها وحده اخرى، وديك الوحدة اخرى بحال جديتيها وكويتيها دايرة جلده حمراء. كندير لها غير هكا كنخاف تبعني، ما بغيتهاش تبعني، بغيتها تبقى لاصقه. اما تبعاتني تولي حفره. واش نقول لك امي ناجيه، الله يعطيك الصبر والله يكون معاك والله يقويك باش تعاوني هاد البنية مسكينه، واجرك لله سبحانه، هذا هو اللي كاين. وخلاص ديال الظهر عندها واحد وقيله هادي ولا هادي، عندها واحد جهة الحك، جهة العظم، عندها تقبه ما مقاداش ديك الحبوبه هاك عوجه، عندها واحد الحفرة هاك، هذاك الحفرة ما عرفتش وين توصل عاوتاني، واش تدخل لداخل ولا ما نعرف. واخا الدواء ما الا دابا الطبيب قال لك خصها تنعس على صدرها، هي اللي نعستي على صدرها عاد جيف عاد تنتحر، ما تعرف تدور لا هاك ولا هاك، تبقى دايرة هاك، وبقى دايرة قتلوها بالعاني. والله ما نخليها هكا، نبقى نقلبها شوية على هادي وشوية على هادي وصافي. دابا هو دابا داكشي جايها في الظهر ومسكينه ملي كتنعس كيحرقها. كيحرقها وتنغزها بحال اللي كيبغي يبرا ولا ما نعرف، كيقرصها كتبقى دير غير هكا بحال شغل الحنوشه اللي كانوا فيها الحنوشه، تبدا تتحرك هكا بحال اللي كنغزوها، كنغزها هذا وتنغزها هذا، كنغزها في ظهرها راه مصيبة. الله يشافيها مسكينه، الله يشافيها. امين. ديري bye bye لخالتي، ديري bye bye لخالتي. لا حشومه، ديري bye. اختي هاد المخدة كتزلق مالها. فاطمة بخير، فاطمة ديري لاباس، قولي لاباس، قولي لاباس، ديري هكا، ديري لاباس، لاباس. وكما قلت لكم اخوتي الله يسهل عليكم، حاولوا تبارطاجيو، الله يسهل عليكم، راه اللي دار شي اجر راه لله في سبيل الله. وهاد البنية مسكينه راه تتبقى فينا، امي ناجيه مسكينه راكم عارفين حنا راه ماشي غير اليوم اللي كنديروا لها الفيديو، راه تندير بزاف ديال الفيديوهات في القناة ديالها، وكنت شاركت معكم من خلال حتى القناة ديالي. لكن مع الاسف يعني كنلقاو كاينين الناس مساكن اللي كيعيطوا امي ناجيه، اللي مرة تيساعدوا، تيقولوا سيري بلاصة الفلاني دير la carte وكيعطيوك ديك البركة، الله يخلف عليهم الله يسهل عليهم. وحنا ما كرهناش الناس يتساعدوا معاك امي ناجيه اكثر، اللي تيعطي الله يسهل عليه، واللي ما تيعطيش الله يسهل عليه. انا ما نبقاش انا ما كنعاير انا حتى واحد، كلشي بالخاطر، اللي بغى يدير شي حاجة بخاطره. على وجه هاد البنية هادي كما كنقولوا لهم امي ناجيه، على وجه هاد البنية وعلى وجه هاد الحالة كما كتعرفي، واللي مسكينه فاطمة دابا 34 عام، وهي امي ناجيه دابا انت منين تزادت وانت معذبة معاها. دابا انا راه مريضه، انا عندي ال rendez-vous في الطبيب، راه فهاد الشهر هاد راس الشهر اللي غيدخل غنمشي عنده ديال راني مريضه، انا ما خصنيش كاع نبقى نهضر. الله يحسن العوان امي ناجيه. عندك ديري تحاليل وديري تخربيق وديري تلفازه وديري، راه ما انا راه مريضه، هذاك المريض هز المريض. وراه كيقولوا امي ناجيه، كيقول لك المريض كيقول لك اللي مقابل المريض هو اللي مريض. شنو راه اللي مريض هو اللي هز المريض. اذا اخوتي الله يسهل عليكم، كنتمناو اخوتي تبارطاجيو مع امي ناجيه فضلا وليس امرا، والقناة ديالها اخوتي اللي حاولوا اخوتي اللي يقدر يساعد باش ما قسم الله، واللي ما قدرش يساعد غير بارطاجي اخوتي للناس الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم والناس اللي كتعرفوا. والرقم ديال امي ناجيه دائما كنخليه لكم في اول commentaire. واش نقول لكم اخوتي، اللي دار شي اجر في سبيل الله حاولوا تبارطاجيو للناس اللي كتعرفوا، ديروا على وجه هاد البنية مسكينه اللي كتشوفوا الحالة ديالها كيفاش دايرة، ديروا على وجه امي ناجيه مسكينه اللي هي مراة كبيرة وعيات وتقهرات، المسؤولية اللي ماشي سهلة اخوتي، واللي دائما كنشاركوا معكم الفيديوهات ديال امي ناجيه. وبالنسبة اخوتي الناس اللي كيسقسيو على امي ناجيه راه كتسكن، قولوا لهم امي ناجيه مكناس برج مولاي عمر الحميديين، شارع الحميديين، برج مولاي عمر الحميديين، مكناس، مدينة مكناس، رقم الدار 452، 452 امي ناجيه. راه خوتي كما كتعرفوا راه خوكم بادر، راه الدار قدام الدار راه كتبقى فينا مسكينه امي ناجيه. وكنديروا مع خوتي هادشي حنايا في سبيل الله، حنا ما كنقلبوش على ال buzz ولا شي حاجة، اللي تيدير شي اجر لله في سبيل الله. وكنتمناو اخوتي تحاولوا كنتمناو اخوتي الله يسهل عليكم، تحاولوا تبارطاجيو، الله يسهل عليكم. ماما دارت الحنة. اذا اخوتي الله يسهل عليكم كما قلت لكم، كنتمناو اخوتي تبارطاجيو معنا، الله يسهل عليكم هذا الفيديو ديال مي ناجيه. مي ناجيه راه عندها كما قلت لكم الحساب في التيك توك وفي اليوتيوب بعنوان مي ناجيه، والرقم ديالها راه كما قلت لكم اخوتي راه غتلقاوه دائما في اول commentaire. وانا اخوتي راه جارتنا هادي وكتبقى فينا، وكنحاولوا نشاركوا معاكم المعاناة ديالها، واللي دار اخوتي شي اجر الله تبارك وتعالى اللي غادي يجازيه. واللي كنطلب اخوتي منكم، ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء، الله يسهل عليكم. حاولوا لما غير تبارطاجيو، حتى اللي ما قدرش يساعد او يتصل في الواتساب او هذا، يحاول غير يبارطاجي الناس اللي كيعرفها. ما غنطولش عليكم، كما قلت لكم العنوان هو مدينة مكناس، برج مولاي عمر، شارع الحميديين 452، وراه الدار ديالنا قدام الدار ديال مي ناجيه. كما كتعرفوا مي ناجيه اللي كتعيش مسكينه في بيت في السطح واللي مكرفصه بزاف، كنتمناو توقفوا معاها. مي ناجيه اخر كلمة. اش غنقول لكم، الله يسهل عليكم ويخلف عليكم وعلي درجتكم ويبعد عليكم ولاد الحرام. هانتوما كتشوفوا، ما عندي ما نقول لكم، انا نقول لكم بالسيف ولا راه اللي كنعيطوا عليه ما تيبغيش يجي عندنا، ما عرفت علاش، ما عرفت مالنا شنو فينا. حتى حنا بغينا نطلعوا شوية، حتى حنا بغينا دابا تيقول لي كتخلصي. انا واحد السيدة قالت لي ما عندك حتى حاجة، غادي وليتي يحلوا فمهم تاع حماق. انا واحد الناس كنخدم عندهم قالوا لي كتخلصي، واخا يسمعوني، قالك انا كنتخلص، انا ما كنتخلصش. مسكينه ما شنقول لكم ما كتخلصش. دابا خوتي اللي كيشوف القناة، دابا الناس اللي كاين اللي تيسمع غير اللي عندك القناة هذه كيقول لك راك كتخلص، وراه ما كاينش اخوتي. راه راه les فيديوهات شتي كاع حنايا هادو اللي عندهم 400 مشاهده 200 مشاهده راه ما تيتخلصوش، راه اللي كيتخلصوا هما اللي عندهم مليون د المشاهدة، يعني بزاف. اذا اخوتي ما غنطولش عليكم، كنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو هذا ديال قناة مي ناجيه، الرقم في اول تعليق، اللي دار شي اجر لله في سبيل الله، وربي تعالى هو اللي غادي يجازيكم. السلام عليكم.